بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة الصف السادس ثانوي علم رياضة، النهاردة هنحل مع بعض امتحان سنة 2019 الدور الأول، مادة التفاضل الكالكولس. إن شاء الله عارفين إن عندنا 18 سؤال، هو عدد أسئلة امتحان الديفرنشيشن والانتجريشن. 18 سؤال منهم بيكون 10 أسئلة عبارة عن تشوز، طبعا مش بالترتيب، بيكون ورا بعض، بيكون الأسئلة بعضها مقالي وبعضها بيكون مقالي وبعدها بيكون تشوز. الثمانية اللي فاضلين هم المقالي، بيكون منهم 6 إجباري واثنين منهم بيكون عبارة عن سؤالين، كل واحد فيهم سؤالين وبنختار منه سؤال واحد يقول لي أجب عن أحد السؤالين التاليين. تمام، ده بالنسبة لامتحان التفاضل 18 سؤال. طيب بنشوف الامتحان ده كان عامل ازاي. امتحان كان جميل وكويس. اول سؤال عندي كان سؤال تشوز. طبعا احنا بنقول عندنا 4 نماذج في الامتحانات. الاربع نماذج بيكونوا نفس ال 18 سؤال بالظبط، ولكن بيكون في اختلاف بينك وبين اللي قدامك. كل واحد بياخد نموذج مختلف عن الثاني، بيكونوا 4 نماذج مختلفة في اللجنة كلها. الاختلاف بيكون في ترتيب الأسئلة. تمام. لما بيكون عندي السؤال الأولاني كده y equal 6 باور n x، عايز dy باي دي x. عادي جدا، دي الكومبوزيت بتاعت بتاعت الفانكشن. بنروح منزلين ال n وبننقص من الباور 1 6 باور n ماينس 1 x. وما ننساش ان انا بكمل بعمل ديريفيتيف الباور. احنا قلنا ان السك باور n يعني معناها السك x all to the power n. تمام، فبنروح منزلين ال n وننقص من الباور 1 زي ما عملنا كده، بس ناقص اعمل ديريفيتيف اللي جوه اللي هو يبقى سك x tan x. طيب ما انا عندي لقيت ان سك باور n ماينس 1 وسك باور 1 هي سك باور 1. لما بعمل n ماينس 1 بلس 1 بتروح نيجاتيف 1 مع بوزيتيف 1 يبقى n سك باور n x في 10 تايمز 10 x. طيب بصيت لقيت ان سك باور n دي شفتها قبل كده، اللي هي فين؟ اللي هي الواي. اهي الواي اهي عبارة عن سك باور n x اهي. سك يبقى اقول ايكوال n y tan x. تمام، يبقى الاختيار رقم او لتر دي. نشوف السؤال اللي بعد كده. السؤال الثاني بيقول ايه؟ بيقول السؤال ايه؟ بيقول لي the slope of tangent of the curve ده at the point equals ايه؟ يعني عايز slope of tangent، يعني تقريبا نفس السؤال اللي فات. عايز برضو الديريفيتيف، فيرست ديريفيتيف. بسيطة قوي، نقول هنا كوساين باي ان باي واي to the power ايه؟ هاف. انا حولت الروت دي لهاف عشان اعرف اعمل لها ديريفيتيف. equals 3x plus 1. طيب نعمل ازاي ديريفيتيف لدي؟ واحدة واحدة من بره لجوه. الكوساين تبقى نيجاتيف ساين، نفس الانجل ماليش دعوة بيها، بكتبها زي ما هي وما بغيرش فيها أي حاجة. بعمل بقى ديريفيتيف باي واي تو ذا باور ان اللي هي تبقى هاف باي واي باور نيجاتيف هاف، لأن بعمل هاف ماينس 1 يبقى نيجاتيف هاف تايمز التاني ايه؟ ديريفيتيف الايه اللي جوه اللي هو باي واي، يبقى باي بس. طيب في دي واي باي دي اكس equals 3x بلس 1 تبقى 3 وال1 تبقى 0.
تمام. طيب تعالوا نشوف كده نعمل ايه، نعوض بالنقطة. نيجاتيف 1 اوفر 3 هي الاكس، ما عنديش اكس احطها، عندي باي اوفر 4 بس اللي هي تبقى نيجاتيف ساين باي، الواي تبقى باي اوفر 4 باور هاف دوت هاف باي، الواي بتكون برضو تاني باي اوفر 4 باور نيجاتيف هاف تايمز باي دي واي باي دي اكس equals 3. يعني نيجاتيف ساين باي تايمز باي سكوير على 4، هاخد السكوير روت بتاعتها تبقى باي اوفر 2 يعني 90 وساين 91. تمام. طيب هاف اهي باي تايمز باي سكوير على 4 باور نيجاتيف هاف، يعني باخد السكوير روت بس بقلبها يبقى تايمز ايه 2 اوفر باي تايمز باي دي واي باي دي اكس equals 3. تمام. نعمل سمبليفاي، ايه اللي ممكن يروح مع ايه؟ تمام، الباي مع الباي، ال 2 مع ال 2، نيجاتيف ساين باي قلنا نيجاتيف 1 تايمز دي واي باي دي اكس equals 3، يبقى دي واي باي دي اكس equals نيجاتيف 3 اللي هو الاختيار دي. تمام. نمبر 3 بيقول لي a spherical raindrop falls، يعني قطرة ايه؟ قطرة من المطر كروية، كروية على شكل كورة، يبقى أنا كده بشتغل بكورة، يبقى الكورة طبعا ليها فوليوم ليها اريا عارفهم. تمام. بيقول لي إيه بقى؟ بيقول لي إن it reaches a layer of dry air to begin. أول ما طبعا ما إحنا عارفين في الفيزيكس إن أنا لما أول ما بتقابل هواء جاف بيحصل إيه؟ يحصل لها evaporate. يبقى المهم اللي يهمنا في الماس its rate ده proportional to surface area، يعني الفوليوم، الريت بتاع الفوليوم اللي هو دي في باي دي تي بيتناسب proportional مع الايه؟ مع الاريا. يعني هقول ان دي في باي دي تي equals كي تايمز الاريا، يعني دي في باي دي تي equals كي، مديني هو حتى مساعدني قانون الاريا اللي هو 4 باي ار سكوير. تمام. طيب وانا عارف ان قانون الفوليوم ايه؟ قانون الفوليوم 4 اوفر 3 باي ار كيوب. طيب دي في باي دي تي equals 4 over 3 times 3 باي ار سكوير، يعني equal 4 طبعا تايمز دي ار باي دي تي. ما ننساش ان انا بعمل ديريفيتيف للار كمان، يبقى 4 باي ار سكوير دي ار باي دي تي. طيب يبقى انا هنا ممكن اعمل ايه؟ اشيل ال دي ار باي دي تي هنا، هي تبقى ايكوال الكي، لان اهي 4 باي ار سكوير 4 باي ار سكوير، يبقى الكي ايكوال دي ار باي دي تي، والكي طبعا كونستنت، يبقى الراديوس ديكريز ات كونستنت ريت زي ما هو طالب مني في السؤال. طيب نمبر 4 السؤال ده بروف، بيقول لي اذا كانت واي 10 ماينس كوساين اكس اوفر اكس، عايز يثبت الكلام ده اكس دي 2 واي باي دي اكس سكوير او دي اكس 2 بلس 2 دي واي باي دي اكس ايكوال كوساين اكس. طيب يبقى انا هعمل ايه؟ ممكن ببساطه قوي ان انا هعمل الاكس تايمز الواي كده، يبقى اكس واي equals 10 minus cosine x. طيب نعمل derivative، يبقى ايه الاكس؟ يبقى بس المسافة كده
يبقى x dy by dx plus y. الاكس تبقى ب1. طيب التين هتبقى بزيرو، الكوساين تبقى نيجاتيف ساين وفي نيجاتيف بره تبقى ساين اكس. تمام. طيب هنعمل تاني كمان مرة ديريفيتيف. نعمل دي ديريفيتيف ازاي؟ برضه هيكون الاكس دي 2 واي باي دي اكس 2 بلس دي واي باي دي اكس في ديريفيتيف الاكس اللي هي تبقى ب1 بلس الواي تبقى لوحدها دي واي باي دي اكس ايكوال الساين تبقى كوساين اكس. تمام. يبقى اكس بدأت تظهر اهي معايا، الاولانيه اهي موجوده، يبقى اكس دي 2 واي باي دي اكس سكوير بلس 2 دي واي باي دي اكس ايكوالز كوساين اكس اللي هي الصوره اللي هو طالب. تمام. نمبر 5 بيقول لي limit x tends to y a power 2x minus 1. دي مسألة من مسائل الليميتس بالنسبة للإي. تمام. اللي هي a باور 2x الاكسبونشال اوفر x. طيب أنا ممكن أعمل حاجة بسيطة قوي. أعمل إيه؟ هروح جاي هنا حاطط هنا 2 وبره كده 2 فوق و 2 تحت. ليه؟ عشان تبقى دي 2x وهنا كمان دي 2x. يبقى الإجابة على طول تبقى لين A. طيب وفي 2 بره يبقى 2 لين A اللي هو C. تمام. نمبر 6. نمبر 6 عندي 2 فانكشن هنعمل لهم برضه derivatives. سؤال تشوز برضه يبقى دي واي باي دي اكس يبقى ايكوالز ايه؟ e باور نيجاتيف اكس e باور نيجاتيف اكس تايمز الديريفيتيف بتاع اللين اكس اللي هي 1 اوفر اكس بلس ال e باور نيجاتيف اكس نعمل لها ديريفيتيف تبقى نيجاتيف e باور نيجاتيف اكس. ديريفيتيف نيجاتيف اكس يبقى نيجاتيف 1. حطينا النيجاتيف بره وعندي لين اكس زي ما هي. ممكن اخد بقى e باور نيجاتيف اكس كومن، هيتفضل 1 اوفر اكس ماينس لين اكس بمنتهى البساطة اللي هي الإجابة اختيار رقم بي. تمام. عندي question نمبر 7 بعد كده. عايز derivative dy by dx وعايز الايكويشن اوف tangent. عايز الايكويشن اوف ايه؟ tangent. يبقى انا عند البوينت دي اللي هي 1 and 3 يبقى انا بجيب الدي واي باي دي اكس اللي هي تبقى 6x minus 1 over x. تمام. يبقى put x equal 1 يبقى الواي داش يبقى equal 6 times 1 ب 6 minus 1 over 1 ب 1 يعني equals a 5. يبقى الواي داش اللي هو السلوب اوف تانجنت. تمام. طيب الايكويشن اوف تانجنت اللي هي y minus y1 equals m في x minus x1 يعني y minus 3 equal m اللي هي 5 times x minus x1 اللي هي 1. يبقى y minus 3 equal 5x minus 5 يبقى 5x minus y minus 5 plus 3 equals 0. يبقى 5x minus y minus 2 equals 0. دي equation of tangent. أسئلة جميلة ومباشرة ما فيهاش أي مشكلة. هنا بيقول لي define the dimensions of rectangle to make a largest area. عشان يعمل لي أكبر area
بتاعت الريكتانجل ده في الشكل اللي قدامي ده، السايد ده 3 والسايد ده 4، وجوه الريكتانجل ده عايز يكون الاريا يكون أكبر ما يمكن. لو قلنا إن دي إكس وإن دي واي مثلا، ودي طبعا واي ده ريكتانجل. طيب اللي فاضل هنا إيه؟ فاضل 4 ماينس إكس. تمام، هنشتغل بمثال دي غالبا بتكون إيه؟ بالسيميلاريتي. تمام، يبقى معنى كده إن 4 ماينس إكس السايد ده على السايد كله اللي هو 4 equals ده طبعا الفور او سوري الواي السايد ده على السايد الكبير كله اللي هو واي اوفر ايه اوفر 3. تمام، هنعمل كروس مالتيبليكيشن يبقى 12 minus 3x equals 4y. يبقى ممكن نقول ان الواي بس تبقى equals 12 minus 3x over 4 يعني equals ايه 3 minus 3 over 4x. دي الواي، يبقى الواي equals 3 minus 3 over 4x. تمام. طيب نبروزها كده عشان نحتاجها، محتاجين نجيب الاريا. يبقى الاريا equals ايه؟ x times y length times width. طيب يعني x إيه times الواي اللي هي تبقى 3 minus 3 over 4x. x times 3 تبقى 3x minus 3 over 4x power 2. تمام، يبقى نجيب بقى dA by dx يبقى equal 3 minus 3 over 4 times 2 يعني 6 over 4 يعني 3 over 2x. تمام. طيب هنا نحط ده equals 0 يبقى 3 ده equals 0 يبقى 3 over 2x equals 3 يبقى x equals 2. ولما ال x equal 2 هنجيب الواي بتاعتها تطلع الواي بتاعتي تبقى كام 3 minus 3 over 4 times 2 يعني 3 over 2 برضه. تمام، هجيب السكند ديريفيتيف بتاعت دي 2 d2a over dx2 equals negative 3 over 2 less than 0 يعني تبقى maximum. تمام، يبقى ال x equal 2 وال y تبقى equals ايه؟ اخلي بالي انه ممكن يطلب مني الاريا، يبقى اقول له الاريا في اللحظة دي يبقى 2 times 3 for 2 equals 3 squared. تمام، هو ما طلبهاش مني بس عادي ممكن اجيبها. نمبر 9 سؤال تشوز، سؤال كويس جدا. بيقول لي limit ايه سوري انتجريشن للين اكس باور 3 يعني ممكن اقول تبقى 3 لين اكس. دي الفكره بتاعتي ان انا انزل ال 3 بتاعت الباور اكس باور 3 دي ممكن تنزل قبلها يبقى 3 لين اكس عشان تروح اللين اكس مع اللين اكس. يبقى انا بقول انتجريشن ل 3 دي اكس يعني بمنتهى البساطه تبقى 3 اكس بلس سي اللي هو اختيار الاولاني. تمام. طيب نروح بعد كده للسؤال نمبر 10. نمبر 10 بيقول لي let f is the function عندي اهي، عايز الفانكشن دي هتكون decreasing امتى؟ سهلة قوي، هنقول ان ال f of x equals x باور 2 plus x باور نيجاتيف 2. عملت divided اللي فوق على تحت عادي، وما ننساش ان ال r difference 0 ده الدومين، اكتبه على جنب كده
يبقى ال f داش x تبقى 2x minus 2x باور نيجاتيف 3 هنساوي ده بالزيرو يبقى 2x minus 2 over x باور 3 equals 0 يبقى 2 over x باور 3 equals 2x يبقى 2x باور 4 equals 2 يبقى ده معناه إن إيه؟ إن x باور 4 يبقى equals 1 يبقى ال x equals positive or negative 1 هبحث الساين بتاعتي عندي طبعا البوينت نيجاتيف 1 وعندي الزيرو وعندي ال1 الزيرو ده طبعا عندها الفانكشن undefined يبقى ممكن نقول عليها critical point يبقى من نيجاتيف 1 لل 1 بعوض ما بينهم كده بلاقي من نيجاتيف 1 بيكون لو عوضت مثلا بنيجاتيف 2 هتكون نيجاتيف وبعدين هتكون هنا بوزيتيف تمام وبعدين هتكون هنا نيجاتيف ببحث بإشارة أي حاجة من دول إن أنا أعوض بأي حاجة مثلا بهاف أو هنا بنيجاتيف هاف هنا ب2 هنا نيجاتيف 2 كده بشوف الإشارة بتكون إيه يبقى هنا decrease وبعدين increase وبعدين decrease وبعدين increase ممكن أعمل إيه تاني؟ أعمل إن أنا أجيب F دبل داش وأعوض بالنقط الثلاثة دي عشان أعرف increase ولا decrease زي ما إحنا عارفين طيب لكن هنا لقيت إنها decrease من نيجاتيف انفينيتي لنيجاتيف 1 وبعدين من الزيرو ل1 اللي هو اختيار رقم أو letter D. طيب number 11 بيقول لي if the slope of tangent of the curve at any point equals that يعني معنى كده إن ال dy by dx equals a cosec square x تمام عايز مني إن أنا find the equation of the curve في البوينتس دي ان هو بيعدي او passes through البوينتس دي يعني انا هعمل انتجريشن فالواي ايكوالز a كوسيك سكوير يعني نيجاتيف كوتان يبقى نيجاتيف a كوتان x بلس c هنا المطلوب مني ان انا اجيب السي ده المطلوب مني ومعايا طبعا الاي مش موجود يبقى انا محتاج اجيب A والسي عشان يبقى انا معايا الايكويشن هنعوض مره بالباي اوفر 4 وال5 يبقى هتبقى ايه 5 equals negative A طبعا باي اوفر 4 يعني 45 وتان 45 هي تان 45 equal 1 بلس السي يبقى عندي negative A بلس C equals 5 ادي الايكويشن الاولاني طيب الايكويشن الثاني هروح معوض بايه بالواي ب 1 equals 3 باي اوفر 4 اللي هي 135 يبقى نيجاتيف A كوتان 135 برضه بنيجاتيف 1 يبقى A بلس C يبقى A بلس C equals 1 احلهم مع بعض بمنتهى البساطة قوي دول هيروحوا مع بعض يبقى 2C equals 6 يبقى C equals 3 تمام لما جبنا السي من السهل ان انا احط السي هنا ب 3 يبقى نيجاتيف ايكوال 2 يبقى الاي ايكوال نيجاتيف 2 تمام يبقى انا هنا الواي يبقى ايكوال 2 كوتان اكس بلس 3 السؤال ده عليه 3 درجات طبعا 3 درجات مقبولين جدا حاجة بسيطة جدا خالص نمبر 12 بيقول لي هنا انتجريشن من 0 ل 6 للابسوليوت اكس ماينس 6 اما يجي لي ابسوليوت يبقى انا هنا لازم اعمل ريديفاين للفانكشن
تبقى x minus 4 when x greater than or equal 4 و 4 minus x when x less than or equal 4. تمام؟ أو سوري less than بس. بحط الايكوال مع أي واحدة فيهم، عادة بنحطها مع الكبير. يبقى الانتجريشن هنا هتبقى تاخد فترتين. الانتجريشن للفانكشن من الزيرو لل 6 absolute x minus 4 تكون انتجريشن من الزيرو لل 4 4 minus x اللي هو أقل من ال 4 بلس integration من ال 4 لل 6 x minus 4 حسب الريديفايند اللي احنا عملناه. تمام؟ يبقى equals 4x minus x power 2 over 2 من 0 لل 4 بلس هنعمل integration لدي برضه يبقى x power 2 minus 4x من ال 4 to 6. تمام؟ يبقى هنا تديني 4 times 4 ب 16 minus 16 over 2 ب 8 يبقى 16 minus 8 plus هنا x باور 2 اللي هي تبقى x باور 2 طبعا over 2 اللي هي تبقى 36 over 2 equals 18. 18 minus 4 times 6 ب 24 يعني 18 minus 24 minus ايه بقى لما نحط الاكس في 4 يبقى 16 over 2 ب 8 minus 4 times 4 ب 16 يبقى equals في النهاية طبعا ده يديني negative 6 ده هيديني 8 وده هيديني negative 8 minus 16 يديني negative 8 يبقى 8 و 8 16 ده هيتحول لبوزيتيف 16 minus 6 يديني 10. ممكن نستخدم هنا الاريا قوانين الاريا. انا بقول ابسوليوت للاكس ماينس 4 بطريقه ثانيه طريقه بسيطه جدا وسهله بس للي فاهم بقى كويس ان انا لو جيت قلت هنا اهو ارسم الابسوليوت ازاي. هاجي من هنا كده ابسوليوت اكس ماينس 4 يعني عند ال 4 عايز الاريا بتاعت ايه من 0 ل 6. طيب انا عايز الاريا بتاعت ده بلس الاريا بتاعت ده دول اتنين تراينجل اجيب الاريا بتاعت ده والاريا بتاعت دوت ايه بعمل لهم بلس. طبعا ضروري ان انا احدد البوينت دي بتقطع فين يبقى اشوف الابسوليوت لما يكون بزيرو يبقى بيقطع فين بيقطع ب 4. لو انا عملت الاكس ماينس 4 ايكوال 0 يبقى اكس ايكوال ايه ايكوال 4. تمام. لو حطيت الاكس بقى هي اللي بزيرو يبقى 0 ماينس 4 ايكوالز الواي يبقى هنا الواي تبقى ايكوال ابسوليوت نيجاتيف 4 يعني 4 يبقى البوينت دي 4 يبقى الاريا تبقى ايكوال هاف تايمز 4 تايمز 4 ده الجزء الاولاني بلس هاف تايمز من 4 ل 6 هنا يبقى 2 وبعدين 2 تايمز برضو اعرف الانترسكشن بوينت دي تبقى كام. لو الاكس ب 6 لو حطيت الاكس ب 6 يبقى 6 minus 4 equal 2 half times 2 times 2 point دي 6 and 2 والبوينت دي زي ما قلنا 0 and 4 يبقى equals كام 2 times 4 ب 8 plus 2 يبقى equal 10 ايه unit of area. هنا بيقول لي the function دي has كام عايز كام local minimum او local maximum. تمام. بالاول عشان قبل ما نعمل الكلام ده هنعمل ديريفيتيف الاول يبقى f of x equals
4x باور 3 minus 8x باور 2. تمام. يبقى احنا ايه هنعملها equals 0. يبقى هناخد x 4x باور 2 common، هيتفضل x minus 2. تمام. يبقى هنا 4x باور 2 equals خدناها common factor، وتفضل عندي طبعا سوري هنا 8x. يبقى هنا باخد 4x بس common، هيتفضل x باور 2 minus 2. يبقى يا إما 4x equals 0 يعني x equals 0 دي إجابة. تمام. أو إن ال x باور 2 equals إيه؟ equals 2. يبقى ال x equal positive or negative root 2. تمام. عندي ثلاث إجابات عندي. بروح راسم النمبر لاين بتاعي بقى كده، وأقول إن هنا نيجاتيف روت 2 وهنا 0 وهنا روت 2، وببحث الإشارة بتاعتي برضو بحطها على الكالكوليتور كده، وبشوف بعوض بنقطة ما بينهم ونقطة قبلها ونقطة بعدها كده، بلاقي إن عندي بيكون 2 مينيمم واحدة ماكس. الزيرو دي بتكون ماكسيمم. تمام. يعني بتكون دي نيجاتيف سوري دي بوزيتيف، وبعدين دي نيجاتيف، ودي طبعا نيجاتيف، ودي بتكون بوزيتيف. يبقى معنى كده إن دي نازل decrease وبعدين increase وبعدين decrease وبعدين increase. تمام. يبقى هنا عندي 2 minimum 2 local minimum values and 1 is maximum value. نشوف اللي بعد كده نمبر 14. سؤال تشوز. هنا بيقول لي x over ln x، يبقى f of x equals x over ln x. يبقى نجيب f داش، يبقى اللي تحت نعمله باور 2 ln of x باور 2، وبعدين بقول ln x times derivative اللي فوق اللي هو ال 1 minus ال x في times derivative ln x اللي هي 1 over x عشان طلع ال x مع ال x، يبقى ln x over ln x power 2. تمام. يبقى يبقى هتروح دي مع دي، يبقى equals ايه؟ ln x minus سوري ln x minus 1. يبقى هنقول ان ln x امتى الكلام ده هساويه بالزيرو؟ يعني لما يكون اللي فوق ده بزيرو، يبقى ln x minus 1 equals 0. يبقى ln x equals 1. تمام. اللي هي طبعا احنا عارفين ان ln دي اللي هي log a سبيس e، يبقى x equal e باور 1، يبقى x equal e. تمام. يبقى هنا الابسوليوت مينيمم يبقى الاي، طبعا ان انا بعمل ديريفيتيف للسكند وبلاقي طبعا هي قيمه واحده مش هتكون غيرها، ده السؤال تشوز. لكن لما هعمل السكند ديريفيتيف هلاقي ان انها تكون ابسوليوت مينيمم. رقم 15 ده واحد من الاسئله اللي هو بيقول لي اجب عن احد السؤالين answer one of the following two questions. بيقول لي find the value of A and B، مديني الفانكشن ومديني انها ليها inflection point عند 3 ونيجاتيف 9، وبعدين بعد كده بيقول لي determine the local maximum and minimum. اول حاجه اعملها برضه هعمل الفيرست ديريفيتيف، يبقى 3x باور 2 بلس 2ax بلس b. تمام. دي الواي داش. طيب الواي دبل داش هتبقى 6x بلس 2a. تمام. طيب لو احنا بيقول لي معنى انها ليها انفليكشن بوينت عند دي، يبقى انت
لما هعوض بال6 يبقى دي انفليكشن بوينت يعني ايكوالز 0. يبقى انا لما احط واي دبل داش 3 يبقى تبقى عندي 6 تايمز ايه 3 18 بلس 2a equals 0. يبقى 2a equals negative 18. يبقى احنا جبنا أول حاجة عندي إن ال a equal negative 9. تمام. طيب لما أجيب ال a بنيجاتيف 9 لما يقول لي دي انفليكشن بوينت 3 ونيجاتيف 9 يبقى معنى كده إنها ساتسفاي الإيكويشن الأصلية. يبقى أنا لو حطيت نيجاتيف 9 هنا مكان الواي يبقى الاكس ب 3 باور 3 اللي هي 27 بلس الاي جبناها نيجاتيف 9. تمام. والاكس باور 2 اللي هي تبقى 9 بلس البي اللي هي مش عندي والاكس اللي هي 3 تايمز 3. تمام. يبقى 3 بي دي equals ايه؟ نيجاتيف 9 minus 27 plus 45. تمام. يبقى البي في النهاية تبقى equal ايه؟ 15 نيجاتيف 9 دي نيجاتيف 9 times 9 so نيجاتيف 81. يبقى البي في النهاية تبقى equals 3b تبقى equal 45. يبقى البي equals 15. طبعا على اساس ان انا 3b في مكانها فدي تبقى نيجاتيف 9 27 راحت الناحية التانية. ماشي. يعني نيجاتيف 9 بلس 27 نمسح بس دي كده يبقى 3 دي في مكانها فنيجاتيف 9 ماينس 27 بلس 81 هتديني في النهاية 45. يبقى البي ايكوال 15. هاجي بقى اعوض عن الاي والبي يبقى واي داش equals 3x squared plus 2 times a اللي هي minus 18x plus b اللي هي minus 9. هعملها equals 0. تمام. سوري البي 15 minus 15 يبقى نساويها بالزيرو. يبقى هنعمل divided 3 يبقى x squared minus 6x minus 5 equals 0. أعمل factorization يبقى x minus دي طبعا plus 5 plus 15 x minus 5 و x minus 1 equals 0. وأجي أعمل أبحث الساين بتاعتي. يبقى هنا عندي 1 x equal 5 طبعا و x equal 1. يبقى هنا دي ال 1 وهنا دي ال 5. أبحث برضو الساين بتاعتي قبل ال 1 بوزيتيف وبين ال 1 وال 5 نيجاتيف وبعدين دي تبقى بوزيتيف. تمام. يبقى هنا دي انكريز وهنا ديكريز وبعدين انكريز. يبقى هنا ال 1 اجيب الواي بقى في الفانكشن الاصليه تبقى الواي equals x باور 3 minus 9x باور 2 بلس 15x. هعوضت على الاي والبي. بعد كده احط الواي 1 تبقى تطلع ب 7. دي اسمها لوكال ماكس. واحط y equal 5 دي equal negative 25 دي local minimum.
تمام. يبقى هنا في عندي 1 و7 لوكال ماكسيموم، وعندي 5 ونيجاتيف 25 تبقى لوكال مينيمم. سؤال يمكن طويل بس شوية، لكن عادي جدا، خطوات إجراءاته بسيطة. برضو من الأسئلة اللي فيها 3 درجات. الأسئلة اللي تشوز دايما بتكون 3 درجات. السؤال الثاني اللي أنا بختار منهم واحد من ال A وال B، سواء ال A أو ال B، والاتنين بيكونوا قريبين من بعض في نفس الفكرة. إن أنا عندي الفانكشن أهي fx equal 2x باور 2e باور x، عايز الابسوليوت اكستريما values للفانكشن في الانترفال. ما ننساش نيجاتيف 3 and 1. أول حاجة هبدأ بيها أجيب f داش x يبقى equals دول ملتبلاي ل 2 فانكشن، يبقى ايه 2x سكويرد e باور x بلس 4x e باور x. تمام. يبقى f داش x ممكن اخد 2x ايه 2x e باور x كومن فاكتور، 2x e باور x كومن فاكتور، يتفضل x بلس 2. تمام. طيب هنحط الاف داش بزيرو عشان اجيب الايه الزيروز بتاعت دي، يبقى ايكوال 0. يبقى x بلس 2 ايكوال 0. وعندي كمان ممكن تكون الاكس ايكوال 0، يبقى هنا x ايكوال ايه نيجاتيف 2، وعندي ايه 0. واتاكد ان هما الاثنين في الايه في الانترفال belong to negative 3 and 1. تمام. نيجاتيف 2 و0 ما بين نيجاتيف 3 و1. تمام. يبقى اجي اقول اف بقى نيجاتيف 3، اشوف هتطلع بكام. يعني هتبقى 18 اوفر اي باور 3. تمام. عويض مباشر في الاكس وتطلع تقريبا، هحطها طبعا على الكالكوليتور، تبقى 0.9. طيب واجيب اف ايه اف نيجاتيف 2. طبعا انا جبت نيجاتيف 3 عشان هي الليميت، ماشي. وبجيب اف نيجاتيف 2 تطلع 8 اوفر اي باور 2، يعني تقريبا 1.08. واجيب اف 1 الليميت الثاني اللي هي تبقى 2 اي اللي هي 5.44، واجيب اف 0 تبقى ايه ايكوال 0. يبقى هنا بشوف اعلى حاجه الابسوليوت ماكس اللي هي تبقى 2 اي، والابسوليوت مينيمم اللي هي ايه اللي هي 0. تمام. يبقى اقول له الماكسيمم ابسوليوت ماكسيمم اللي هي تبقى 2 اي، والابسوليوت مينيمم اللي هي تبقى 0. تمام. هو عايز الابسوليوت ماكسيمم والابسوليوت مينيمم. نجيب بعد كده رقم 16. هنا بيقول لي الفوليوم generated by revolution of the region enrolled by the curve y equal to x over 2 and the line a 8x. هنحلهم مع بعض الأول. يبقى هنقول 2x over 2 equals 8x، يبقى 2x over 2 minus 8x equals 0. هناخد ال 2x common، يفضل x minus 4، يبقى يا اما x equal 0 او x equal 4. يبقى دي الليميتس بتاع الانتجريشن من 0 ل 4. لو جينا عوضنا باي بوينت من 0 ل 4 3 مثلا، هنلاقي ان ال 8x 8 times 3 24. ولو عملت دي حطيتها ب 3 يبقى ايكوال 18، يعني دي الاكبر، يبقى دي اللي فوق، يبقى هبدا بيها، يبقى اللي هي تبقى الاختيار سي. تمام. لان انا لو عملت انتجريشن تبقى كلهم من 0
او كلهم من 0 ل 4 ما عدا واحده الاولانيه من 0 ل 8 طبعا بنستبعدها. الاختلاف عندي بين السي والدي مين الاول، طبعا لان لو عوضت بنقطه من 0 ل 4 بيكون دي اكبر من دي، يبقى هنبدا بال 8x باور 2. طيب وكمان ان انا لو تخيلت الرسمه بتاعتي كده اهي 2x باور 2 بالشكل ده اهو، ولاين اللي هو بيعدي على الاوريجن اللي هو 8x اهو، يبقى بنلاحظ ان في المنطقه دي ان اللاين ده اعلى من الكيرف، يبقى ده ماينس ده اللي فوق ماينس اللي تحت، يبقى 64x باور 2 ماينس 4x باور. بالنسبه لاكس دي اكس يبقى ايكوالز اكس باور 4 over 4 from 0 to 2، يعني هتبقى 2 باور 4 يعني 16 over 4 minus 0 equals 4. طيب السؤال رقم 18 برضو السؤال الثاني اللي بيحصل فيه إن بيكون عندي بيطلب مني أجيب عن أحد السؤالين. السؤال ده يمكن السؤال ده هو كان أصعب سؤال في الامتحان، اللي هو لو أنا هنا بشتغل باي بارت x بور 3 4 minus x بور 2، يبقى أنا هنا لو أنا قلت هنا الانتجريشن باي بارت زي ما بنعمل في الباي بارت، وهنا الديفرنشيشن تمام، يبقى بنعمل انتجريشن، يبقى هنا عندي هنقسم الاكس باور 3 خلي بالنا تبقى اكس باور 2 واكس، وهنا يبقى عندي 4 ماينس اكس باور 2 باور هاف اهي. يبقى انا قسمت اول حاجه نخلي بالنا مع بعض كده كويس، اكس باور 2 واكس 4 ماينس اكس باور 2 باور هاف تمام. طيب هنا انا محتاج عشان يبقى جنبي الفانكشن جنبها الديريفيتيف بتاعتها، يبقى هنا محتاج نيجاتيف 2. طيب وقصادها احط نيجاتيف هاف تمام. يبقى كده عملت ايه؟ قسمت الاكس باور 3 اكس باور 2 واكس، وبعدين حطيت ايه؟ نيجاتيف 2 عشان يبقى الديريفيتيف موجوده وقصادها قابل ليها يبقى نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف هاف. يبقى هنا ممكن اعمل انتجريشن لدي عادي جدا، يبقى 4 minus x باور 2 باور 3 over 2 تمام، واقسم على الباور الجديد يبقى هنا في 2 over 3. طبعا دي ملهاش لازمه خلاص دورها انتهى. وهنا الايه الاكس باور 2 لما اعمل انتجريشن سوري اعمل ديريفيتيف تبقى نيجاتيف اكس، يعني تبقى 2 اكس في نيجاتيف هاف يبقى نيجاتيف ايه اكس، زي ما قلنا بنعمل كده وكده
يبقى ايكوال انتجريشن بيكون ايه؟ بيكون عندي نيجاتيف 1 over 2 x باور 2 هي ديت هضربها تايمز ايه؟ 2 over 3 4 minus x باور 2 باور 3 over 2 تمام ماينس انتجريشن لنيجاتيف نيجاتيف x في 2 over 3 2 over 3 4 minus x باور 2 باور a 3 over 2 تمام نفس الكلام جه تاني اهو نيجاتيف x بره يبقى انا برضو محتاج احط لها 2 يبقى احط هنا 2 يبقى نيجاتيف 2 تمام وبره هحط ايه نيجاتيف هاف يبقى دي بوزيتيف هاف عشان كده يبقى هي طبعا هتتضرب في الايه في ال 2 over 3 ملهاش دعوه بيها يبقى النيجاتيف 2 اكس اهي الديريفيتيف بتاع اللي جوه يبقى انا هنا ممكن اعمل انتجريشن لدي من دلوقتي اهو 4 minus x باور 2 باور 5 over 2 اهو واحط هنا 2 over 5 اللي هي مقلوب الايه الباور وما انساش ان انا عندي 2 over 3 اهو النيجاتيف تخرج بره 2 تايمز 2 over 3 اللي هتبقى 4 over 3 وكمان في هاف اخلي بالي من الارقام كويس ادي 2 مع 2 يديني ايه؟ يديني 4 over a over 15 هنا سوري هنا في بقى خلاص 2 over 5 ايوه 4 over 3 وهنا ال 2 دي هتروح مع ال 2 دي يبقى النيجاتيف 1 over 3 x باور 2 4 minus x باور 2 باور 3 over 2 بلس a c طبعا هنا النيجاتيف 2x ما كناش ضربنا فيها فتبقى دي a 2 over 3 زي ما هي اهي تمام يتفضل لي 2 over 15 يبقى equal negative 1 over 3 x باور 2 4 minus x باور 2 باور 3 over 2 minus 2 over 15 times 4 minus x squared باور 5 over 2 plus c تمام ده يمكن كان اتقل سؤال في الامتحان بس من حسن الحظ ان هو جه اختياري فمعايا البي اللي هي ممكن احاول احلها معظم الناس طبعا حلها افضل من ايه من الايه هنا ساين باور 3x طبعا هنا المشكله عندي ان انا ممكن اعملها باي سبستيتيوشن لا انا هعملها بحاجه احسن من كده في كلمتين بالظبط اقول انتجريشن ساين اكس ملتبلاي ساين سكوير اكس قسمتها 1 ساين باور 1 وساين باور باور 2 تمام يبقى انتجريشن لساين اكس وانا عارف ان ساين سكوير اللي هي 1 ماينس كوساين سكوير اكس دي اكس يبقى انتجريشن لساين اكس 1 يبقى ساين اكس ماينس ساين اكس كوساين سكوير اكس ليه انا عملت الكلام ده كله علشان الاقي في النهايه ان الكوساين الديريفيتيف بتاعتها جنبها اهي اللي هي نيجاتيف ساين يبقى اعمل بقى انتجريشن عادي الساين تبقى نيجاتيف كوساين اكس والكوساين زي ما قلنا الديريفيتيف بتاعتها جنبها اللي هي نيجاتيف ساين موجوده وجاهزه اهي يبقى اقول بلس كوساين باور 3 اكس 1 اوفر 3 ده بلس بلس سي كده يبقى احنا خلصنا الامتحان كامل بالاسئله الاختياري بتاعته بكل حاجه 18 سؤال بتاع التفاضل لسنه 2019 شكرا السلام عليكم ورحمه الله